الآلة تشكل المقياس القائم عليه المعادلة النسبية والكونية، لأنها تجسد لنا آلة بشكل حركة كونية تعمل أمام أعيننا من خلال ما نرى، ولكن دون أن نتدبر ما نرى. فعندما نرى أن الكون يشكل آلة تعمل بالدفع الذاتي، حينئذ نعي أن المعادلة تكمن في رقم واحد، لأنه المؤدي إلى اللانهاية مع مراعاة ثبات الواحد اللي يشكل مفتاح. فبقانون المتشابهات، لأنه قانون فيه آيات هن أم الكتاب، وأخر متشابهات، وغير متشابهات لأن لها مضاد. يبقى بنرى هذا المقياس في القرآن يشكل لنا نواة أم الكتاب، أي من سيصدق القول باسم هذا الظل اللي يشكل عمود في عرش الله، يحمل، يعي ما يحمل بمقدار. فالآلة تجسد قانون، والقانون ينجب آلات متشابهات من خلال قانون المتشابهات. وقانون المتشابهات قلنا الأنبياء هن أم الكتاب، وأخر متشابهات اللي هي الصحابة اللي قعدوا 30 واخترقوا نواة الذرة وانكسر المثلث، لأن لا يوجد من يستخلف حتى يحمل هذه الإدارة الكونية وينوب عن من لا يعلم، لأن السكران في ذمة الصاحب. فالآلة تشكل لنا مقياس كوني مبسط ملخصه في زوجين. ما احنا قلنا بقى المتشابهات قلنا أم الكتاب اللي نزل فيهم القرآن، الوحي المجسم والغير مجسم، اللي نطقوا بلسان هذا القرآن لأنهم يشكلوا نواة علم لكل أمة نواتها، وجميعها تحملها نواة، حتى نعي أن منها باقي ومنه باقي، والليل والنهار مقياس والشتاء والصيف مقياس. يبقى هنا وفيه آيات هن أم الكتاب، وأخرى متشابهات اللي هم الصحابة اللي يعوا ما يفعلون وسبقك بها عكاشة اكتملت نواة العشار. طب وانت يعني ايه يا فلت؟ لا ده بابه مفتوح، ده انت هتبقى بقى طالما بقى عندك علم العشرة بقيت 11، لأنك حملت هذه النواة آخرها عكاش. من عكش؟ اللي فاهم إنه بدأ بقى ب20 لأنه بقى عنده علم ال20، شكل 11 كرقم، ولكن مقياس بقى مسك للذكر والأنثى اللي مش. يبقى هنا وأخر متشابهات اللي هي الصحابة، وغير متشابهات
اللي هو يعي ما يقرأ، ويعي أن ما يقرأه يشكل نواة بها 10 حسنات، وداخل هذه 10 حسنات كعناصر شعبة تؤدي. يبقى الحسنة نواة، 10 تشكل العناصر ويضاعف الشعبة. هذا مقياس. فهنا آيات، فيه آيات هن أم الكتاب اللي ذكر أسماءهم، وأخر متشابهات اللي هي الصحابة اللي رأت ووعت. وبعد 30 عام يبقى هنا رأينا المتشابهات والغير متشابهات. في الغير متشابهات ترى الزوجين برضه، أيضا المتشابهات اللي تثبت لك نسبة درجتك 99%، والغير متشابهات اللي يبترها لأنها معادلة نسبية رقمية كونية، تعي ما تسمع وتعي ما تقول. فهذه الآلات تجسد لنا هذا الواقع، بما أننا المتشابهات وغير متشابهات لي آيات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، ونحن الغير متشابهات اللي المفروض نتشابه، ونحن بما أننا لا نتشابه فغير متشابهات. وإذا ظهرنا باختراع وانتسب للمتشابهات، لأنك هتجيب منين؟ ما هو النواة الأنبياء، العنصر الصحابة، الشعبة إحنا اللي يعني المفروض نشوف شغلنا، يعني ابتغاء مرضات الله ونعيش يوم الله الألفية، مدار النجم يوم الله 1000 عام. عيب قوي من 7000 عام، وده مقياس مش تاريخي، ان هم يمشوا من القاهره يحطوا المثلث مفتاح وياخدها ماشي للفيوم اللي هي تسمى ال1000 يوم. ما هو ده مقياس يا سيدي، مفتاح ال1000 يوم، يعني ناس ماشيه بيوم الله في الارض من 7000 سنه، واحنا جايين نعمل يا اخي تقوى الله فهذين الآلتين، هذين الآلتان، هاتان الاثنان، ما هو أعطاه زوجين فأتمهن، فده تاريخ، وأعطاه بداية ساعته والنهاية علمها، وأعطاه ما بينهما الاسم، فتدبر كلاهما فأتمهن، يعرف طريقه فين، سلامة يبقى سلامة، تاريخي إيه أبقى عارف 76 فوق 70 وأوشكت، أبقى فاهم كأني وأعيشه أبدا، لأنه بدأت لا نهاية من البداية، لأن في البداية يكمن لغز اللا نهاية، وبناء عليه بنلخص على سعادتك حتى لا نطيل على بس لابد أن الجميع يصل بسلام، لأن ده دي رسالة الكل بيشارك فيها. مين يكره إن هو يكون تابع للصحابة والأنبياء، وتروح لصحابي والنبي يديك للي وراه للي بعده للي بقى، بتلاقي الدرجه طلعت رفيعه سيدنا محمد، والله على مقياس القران. يبقى هنا انا عرفت انا رايح فين، عشان يبقى فيه هنا دي اسمها مناسك، حتى تكون المتشابهات هناك لنا ايه لا نضيع من اول لفه، ما نستناش 7 عشان نفهم. فهذين الآلتين يسمى رقم 1 آلة نواة العشار. الواحد بيتحط كده وجنبه الصفر كده، دي رؤيتك، لكن أمام الله بيتحط الصفر كده إلى أن تنتهي أن ما بينهما هلال المفروض أن يتصل حتى تنير الدائرة المغلقة، لأنه هذا الواحد اخترق وزيد المنور. هنا صفرك أنت أهل الشمال، وهنا صفر أهل اليمين، يبقى هنا ذرة وهنا ذرة، وهذا الواحد هو المفتاح. أين هذا الهلال؟ ده مقياس كون. هلال ميقاته مثلث نواة الذرة، الثلاثة مثلث والصفر نواة الذرة 30. فآلة نواة العشار تسمى بظلال نهر النيل العظيم.
عندما يتسنى لنا أهل الكرسي لأن من يديره الكرسي ابدأ بالقضاء، لأنه من سيعطي لكل حق حقه. إما القضاء له من يحكم بالمعروف وينهى عن المنكر، ولدينا معروف ومنكر، فرجاء أيها القضاء أن تحكم بالمعروف. وهذا قانون يحمل زوجين، نواة العشار وعليها 19. أنا ما بتكلمش عبري، ده أنا بتكلم والله لغة قرآنية مبسطة. نواة العشار آلة مبسطة جدا تنهض بها الأمم، هتوفر لك زوجين، ماء وكهرباء، تعمل بالدفع الذاتي. هذه الآلة جمع آلات ذرة نقفل بها المجرة ونلم الكل في حضننا وتنور للكل بقانون كل كفاية، مسلم وشيعي وسني كلنا فرد واحد، ولكن إن شقت منه ألسنته يوم تنطق عليهم جلوده. ما احنا فرد واحد، وهو اللي بيجي يعصيني يبقى ده جلد ونطق، يبقى أنا فيها إيه؟ ما لازم أصلح. ما انا مستني جلد ده يطلع يتكلم كده؟ لا زي صاحب الحمار يهطرس، لا. امال وجد المتشابه ام الكتاب ليه؟ حتى نعي اننا المتشابهات كانك هو، لاننا نفس واحد. فهذه النواة كنواة عشار للأمة كافة، دون تحديد نسل، دون تحديد ديانات، وفيها وفر للأمة. زوجين، ماء رقم 1، رقم 2 كهرباء، لأن من الماء خلقنا كل شيء حي، ولكنها في دماغك أنت بصفرك أنت أنها ستولد كهرباء، ومن الكهرباء سنحلل ما يسمى الماء المالح للفرات وعلم الفرات وهكذا. ولكن العكس، وهنا يكمن اللغز، أن ستوجد هذه الآلة الماء، وحسب تحديد النسب. وعندما يوجد الماء وجد زوجين، مأكل ومشرب. رقم 3 النور اللي هنمشي فيه. الذرة دي عندما نوصلها بهذه الذرة اكتملت، وما بينهما الصراط، بقى منير، لأن أمر الهلال تقوى الله فيما أقول يا صاحب العلم. فقالت نواة العشار تشكل لنا المقياس. يقول لك من الشيء يوجد أعظم الأشياء، فهذه الآلة بدائية. تقول لي تعمل من زمان، أصل ما كنتش واخد بالي منها، أصل مش عارف فيه إيه، أصل ليه. أقول لك أنت إيه وبقيت عندنا ويري. إذا طمعت في دي مش هتشوف 19 اللي هتنشيك بر وجو بنفخة رياح. وبالدفع الذاتي وعي ما تسمع حتى تعي أننا نعي ما نقول، حتى تيجي كده تبقى فاهم منين يؤدي على فيه، تعرف أن الواحد هو طريق الواحد وإلى صراط المستقيم أمام الله في كل البشر. كان هم أنت هو. ما هو أنت نواة، أنتم عنصر ويضاعف الشعوب، فأنت وأنتم وهلموا، هذا هو المقياس. ويا أهل القضاء أنتم من سيحكم في هذا المقياس القائم على ما يقال من القرآن. كلمتان خفيفتان ثقيلتان في العطاء، كلاهما آية أعظم من الأخرى، وهي كلها أرائك، ونحن سنرتقي هذه الأرائك وننظر إلى بعضنا البعض مسرورين. هنا بمقياس ذرة تكون لنا مقياس ل99 ننورها بقى مئوي. العشار خلاص بقى 11 رفع راسه، بقى 101، بقى 1001. اشتغل المثلث كده. نعم نفعل حتى نفعل ما يرضي الله سبحانه وتعالى. فهذه الآلة نواة العشار تشكل بيزنس اللي معاه 8 آلة واحدة يقدر يساهم بيها. يعني زي ما بتدخل مثلا تاخد شهادة استثمار،
لا، انت عندك جزء مثلا اصلها شركه مساهمه كونيه، بتساهم وتبزنس مع الذره حتى المجره، الذره اللي هي الشعوب، والمجره اللي هي الحكام والعلماء والرأسمالية. هذا مثلث مايل على حال العالم الثالث، وهذا هو العالم الاول والثاني. سبحان الله، وما بينهما ما فيش ثاني. اول وثالث اصل عارفين مش فاضيين ثاني وثاني، بس في ثالث ورابع وخمس نواه المناسك، وستة أول الأزواج، وسبعة المناسك، سبعة المثانة، 8 بقى المفاتيح الأبواب حملة عرش الرحمن، 9 بقى مين اللي هيعدي ده اللي أنجبته هذه الذرة من 99، 9 طلعت من هذه الذرة، ده بقى 9 قام بقى نشوف الذرة دي فيها إيه، 10 تكامل نواة، وهو بدل 10 حسنات. إيه وأنا إيه؟ ده أنا جمع هذا الديناصور حسنة في ذاته قد ما اتسعت وضاقت بقت 11. وطالما اتخلقت من 10 خدت مقدار 10 بقت 20، والزوجة ده 40، عشان كده سيدنا جات له النواه في 40. الأربعة توارث ورث الذرة، وجد لها هنا مقياس لكل ذرة في هذه الذرة، وهذا هو طي الأرض إن كنا لنعلم، حتى نعي له الملائكة دي شدت دي عشان في متشابهات هنا نعيها في الواقع، لابد أن نعيها حتى نكون لأبنائنا نور يسعوا فيه وعليه ومنه وبيه ومنه وإلى الله سبحانه وتعالى المنتهى. بما أننا يوم الجمع، واعمل بعد ذلك لا عمل بعد اليوم. هلال المثلث، هلال يعني الميقات، المثلث 30 يوم، الواحد ب10، الثلاثة ب30، 3 في 10 ب30، الثلاثة مثلث الصفر نواة الذرة، هلال مثلث نواة الذرة، لأن الآلات قائمة على هذا القانون الكوني وليس اسم كده رمضان. فآلة نواة العشار المسمى بالظلال نهر النيل العظيم، لأنه سيكون لجميع أنهار بقاع الأرض آية ستستنسخ بقانون المتشابهات. في آيات هن أم الكتاب، مصر أم الدنيا، وأخرى متشابهات وغير متشابهات، لأن في اللي هيطور. ما احنا نعي كيفية تشغيل القانون على الساحة القضائية علشان نعي من خلال السمع والقراءة، لأننا كما نسمع سنقرأ، نعي من أين وإلى أين وبكيف، ولا نضل بعد ذلك أبدا. رفعها ووضع الميزان، ونحن الميزان نتكلم فيه إنه فراعنة، وقام عامل كده وشوية كده وشوية كده، وما أدراك ما بين هذا وذاك، ولغة الطير اللي حاطينها علماء الفراعنة من 7000 عام، فروا بعون الله من زرع هذا العلم، وفر بعون الشيطان من كان فرعون الحاكم الضعيف. والحاكم ابدأ بنفسك في بيتك، وأول حكم تحكم على نفسك، يليه بيتك يليه من حولك. ده نواه عنصر الشعب، نواه نفسك عنصر بيتك. شوف العدسة طلع منها كام عدساية، شعبة بقى، شوف بقى يلم وراك عدس قد ايه، احتار فيك انت بقى يا عم عدس. فعدس عدس عدس بقانون عدس، كلوا من عدسها وبقلها، وما هي في العطاء رضا اللي من يريد أن ينسب العلم لنفسه ولا ينسبه للذات الإلهية، لإلا مصر رقم 1، بيت المقدس أولى القبلتين، 3 مكة بداية اللانهاية، وذكرت مكة حتى تعي أنها 5 دائرة مغلقة لا مفر إلا من خلال المثلث. شفت ال7 عشان تشوف ال3، ولا شفت ال3 اللي بسيبهم لك عشان تكمل ال7؟ وشفت فين اللي ده حركة ميكانيكية كونية عظيمة. فمن هذه الحركة الكونية العظيمة اللي نراها في عرش الرحمن الرحيم، ونحن خير وجه لهذا العرش، اصطفى بني آدم
بقانون آدم كفاية أدى إلى 9 مليار الآن، وقبل الميلاد 9 مليار و11 ألف في ماشية و11 ألف. ما هي دي مفتوحة ودي مفتوحة، الاثنين الزوجين مفتوحتين، حتى نعي أننا من هذا وهذا يعي أنه ذاك، ونعتبر ومن بعد ذلك خلق آخر. إنه تحلب عنصر خلق من بعد خلق لأنه تحلب الزوجين. بعد ذلك أنت شفت هذا الآخر حتى تعي الآخر الآخر، في آخر أول يريك الآخر الآخر، بس وعيت أين النواة؟ محتسين في النواة. في عصر العصر وآتي الخير لا راد له، لأنه كوثر يتكاثر في الزوجين الخير والشر، ولكن قد ما استفحل الشر فحرف واحد من الخير كان ضعيفا. وبناء على هذا الضعف اللي ناخده مقياس الوهن اللي منه بيتكتل أعظم الأشياء، عندما تتكتل بقى القرآن يخبط في الراس كده يخلي الواحد يفوق تنور. ايه الملك العظيم ده؟ والله ده السماء دي تاجر، والسماء الأخرى والتانية. ما انت هنا بمقياس ذرة، خد بعدك بقى كده متصل إلى أن فصلت كما فصلت تفصل، وكل واحدة حرارة تروح لحالها عشان كده لما بتبرد بتاكل بيطلع من الخلايا الدماغية والخلايا العصبية والخلايا الذهنية، فده مثلث، لأنه بقانون المتشابهات يصب في آلة 19. عندما بقى يعني تقول لي ده آلة نواة العشار دي مش عارف، أقول لك هي قانون، مش المهم تفهم هي بتعمل ايه وبتطلع ماء وكهرباء وخلاص وتوجد الخير خلاص، لا، ده هي تحمل قانون ترى من خلاله رقم 2 آلة 19 المركبة الحركية البرية والأريكة البرية، أي اللي تشكل براق الطائرة، ويكون لها منظومة كونية أخرى. دفع ذاتي، دفع ذاتي كل سنة وانت طيب، اللي انت محتار فيه، مرة طبق، مرة مثلث، مرة شكليلة، مرة ليل مثلث. هذا مقياس قبل أن يرى التكاثر، لأن الله وجد التكاثر لابد أن يأتي مهيأ للتكاثر، لأنه سيعمل للجميع. قانون فرض كفاية. فعندما يدعو الدعاء للجميع يعطي إناء ياخد فيه للجميع، وبناء عليه لدينا إناء التكثف أي التكاثر. يقول له هل من مزيد؟ هل من مزيد؟ وبناء على هذه الذرات المتطايرة بين رعد ومطر وعواصف وبراري ورحلة عويصة تشكل لنا صراط مستقيم، مداه العمر وهي الدنيا هي الصراط. بنمشي عبر هذا الصراط، مقدار العمر سيدنا مشى 63 سنة، بعد ذلك عبر من خلال نواة الذرة الضوئية النورانية حتى يرتقي.